واحد المثال صغير كنتعشوا، ويقدر بزاف فينا دابا يلاه غيعيشوا، وكاين اللي عاشوا وكاين غير غيعيشوا من بعد. فاش اول مرة كتدخل la banque، فاش كتبغي تاخذ داك la carte la banque، بنادم مخلوع داهش، الا ديك اللي في البنك يتعرض عليك. الا خدمتي وخدمتي مزيان، غترجع عنده مر واحد العام، مر واحد العام ونص، وانت هاز راسك الفوق. هو تيقول لك السي فلان، هو غادي هو يجلسك، هو يجيب لك داكشي اللي بغيتي. هادشي هادي طراش معايا اول نهار دخلت في la banque وبين كندخل دابا. هذا مثال صغير. مثال في داركم، والديك كيفاش غيتعاملوا معاك، كيفاش غيتصرفوا معاك. والديك ديما غتكون عزيز عليهم، ولكن انت وانت خدام وانت معاونهم، ماشي هو انت جالس في الدار ما خدام ما والو. انت فاش كتدخل وكتصرف، ماشي هو انت داخل وهما كيصرفوا عليك. مع صحابك، مع عائلتك، مع الناس كاملين، كيفاش دير قيمة لراسك، كيفاش دير واحد الهيبة لراسك، كيفاش تحس بواحد الحريه، ما تحس. انا تكرفست 3 شهور، الصوت تكرفست فيها ديال بصح، لا نعاس لا ماكله لا والو، لا حوايج لا خروج لا والو، خدمة الخدمه، لوح حسب، نمشي نخرج نقلب نبيع ونشري باش نحل ال compte. نهار لقيت الطريق ديالي شديتها، الحرية الماليه. دابا ما كنخاف من حتى شي حاجه. نرجع عاوتاني à zéro عاوتاني وما نخافش، ونرجع نخدم عاوتاني، ما كاينش مشكل. وخدامين وبقاو ديما سدادين، نخدم في هادي، خدم في هادي، خدم في هادي، خدام في الويب. علاش؟ حيت ما باغيش شي واحد يقول لي غدا تعطل غنجري عليك. ما بقاش كنتسنى حكا البلاد جا بن كيران تسنى التقاعد، ما غنفكر في هذا الشيء. فكر باللي راه في بنادم في عام حق شي معقول في 40 عام. لوح tester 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 tester، شحال غتضيع؟ 1000 درهم ديال les comptes ماشي مشكل. حنا دوزنا وهزينا الياجور، بعنا في الارض، ما خلينا ما درنا، بعنا وشرينا في هادشي normal. كاين دراري بزاف دابا كيديروا حاجة عادية. نقول لكم انا حاجة اخرى اللي انا كنحشم منها، هي الاب ديالي، الوالد ديالي. الوالد ديالي كانت عنده 7 سنين. هذا غير مثال بعيد على ال domaine، مثال ديال ال motivation ديال بصح، ديال بنادم اللي باغي يوصل، باغي يخدم، اللي راجل راجل بهذه العباره. عنده 7 سنين جاتو السالمه، كيفاش نقولوا حنايا، داك السخانه، وما بقاش كيسمع، ولا اصم من ودنيه بجوج، ما كيسمع. 7 سنين ما بقاش كيسمع، يعني حتى الهضرة اللي سمع في الصغر ما سمعش هضره بزاف. ما قال عنده 7 سنين، سمعني، عنده 7 سنين ما بقاش كيسمع، ما تيسمعش. وصل وقيلا شي 11 عام، 12 عام، مات ليه باباه. كيقرا ولا كيجيب كتب وتعلم يقرا. من داك الوقيته هو كيبيع وكيشري، من داك الوقيته كيصرف على خوتو. مازال ما تيسمعش، كيمشي كيدير فراشه، كيمشي للشمال كيجيب السلعه، كيدير كبر بها اربعة النفوس، كبرنا بها انا وخويا اسامة وخوتي. نزيدك نقطة اخرى اللي اهم منها، اننا حنا ساكنين في حي بعيد، كان كيمشي حتى ولاد كازا تيعرفوا درب السلطان. باش غتجي انت من بعيد وتجي وتبيع في درب السلطان وما تيسمعش، و30 عام هو داير فراشه كيبيع فيها التقاشر ومعيش باربعة النفوس، ما كيسمعش هذا، وتيداروا كل نهار على بلاصتو مع دراري صغار منه ب 20 عام. راجل كبير مضارب مع اربعة باش يحط بلاصتو، باش يبيع، باش يجيب مع ديك 1000 ريال وداك 60 درهم باش يمشي ويعطيها لولادو. وكتجي انت كتافك قداش وتدخل وكتقول حشومه صاحبي. داك البنت ولا داك الشيء اش غتنفعني البنت الا ما عندهاش انا الفلوس في جيبي؟ غتشوف فيا بهاد العباره. حنا كنهضروا بهاد العبارة مع الدراري، بهاد العبارة نخلي خدمتي ونمشي نتفرج في الكره. كره غتنفعني؟ الا كتصور وعندك الفلوس وتتصور، عيش حياتك اصاحبي، خرج موت دبر راسك. ما عندكش اصاحبي درهم، ما عندكش، ونلبس ونتقزقز وحكا وندير زعما راني ونخرج مع شي ما صاحبي. هاي نصيحة من خوك، ولا قول هذا ولا عاير وداك الشيء اللي بغيتي ديرو دير، هذه نصيحة من عندي. انا راه عندي 23 عام، ما براس مالي حتى ريال، zéro، يعني قل من ال zéro، قل مش ال zéro، قل من ال zéro، حيت ال zéro هو اللي كيدخل الدار كيلقى ما ياكل وخوتو بخير. حنا كنا قل من ال zéro، يعني انت ما عندكش وخوتك صغار خاصك باش تعاونهم، وباك ما خدام باش تعاونو، يعني قل من ال zéro. وانت دابا تجي وتشكى علاش ما خدامينش ما تنديروش. بدينا من zéro، من الظلام. ما كان عندنا والو. كنا قلت ديما تنقولها، كنت كنخلي 5 دراهم في النهار كناخذ بها حليب وخبز باش نقدر نعس، حيت ما غنش الجوع ما غتنعش. كنتعلم باش نخرج نخدم شي شركه، لا، كنتعلم نخدم في الويب، الحرية المالية باش نطور راسي، حيت الشركة غتبقى ديما عبد. كنتي خدام ب 10000 درهم عبد غالي، خدام 4000 درهم عبد شويه، 2000 درهم عبد رخيص. ماشي زعما كنلومك حيت خدام شركه، لا، شحال لك راسك قادر نتحكم فيك. بغيت نعس ماشي نقول لها فقط معطل غير على الخدمه، ولكن دخل تخدم. واش في اخبارك باللي لا انا لا هاد العبد لا حميد لا الدري كاملين؟ سول بلال، سول سيمو، قول لي كيفاش كنتي النهار، يقول لك كنت zéro اصاحبي، درهم ما عنديش. راه ماشي حنا ماشي نابغه، ماشي عندك شي حاجه، بغينا خدمنا. اي واحد فينا كيدوي ما عندوش الرباح، ما عندوش شي. لا انا الدري ما عندناش الرباح في هذا الشيء، من غير انك ت motive، انك تخدم، انك واحد النهار رحم لينا والدينا. اما راه ما ديتش انا عمري شتيني عندك داك. باش نعرف كيفاش نخرجهم. تبدلت العقلية ديالي، 28 عام عادي تولي عندي 30 عام ونرجع هادشي اللي فيه انا دابا وبخير، حيت من غير انني ندير شي حاجة من غير الويب، حتى في ال réel حاجة ديالي راسي. شي نكون طبيب كاع، شي تكون طبيب، وكاين فرق بين طبيب اللي موظف وكاين بين طبيب اللي عنده شي projet ديالو لراسو. كاين فرق بين ingénieur ولا ديال اي حاجه، المهندس في اي مجال خدام موظف، بين يدير شي حاجة ديالو لراسو. ديما ديما يحاول يشوف شي حاجه، شي projet ديالو لراسو، شي حاجة ديالي لراسي، انا الشاف ديال راسي من غير الويب، حيت من غير هادشي راه ما كاين.